ازيكم حبايب قلبي جيجي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى انا ومبطه في المطبخ. ازيك يا مبطه؟ الحمد لله. عامله ايه؟ الحمد لله. واقفه بتغسل مواعين على فكره. مدبساني في المواعين. النهارده بقى هنعمل مع بعض طريقه عمل السمك المشوي من اوله لاخره، وازاي ما يعملش عندك دخان في البيت، وكمان تتبيله حلوه قوي، وازاي يطلع طري معاكي مش ناشف من جوه. اول حاجه انا ما رضيتش انضفه عشان انضفه قدامك، عشان انت لو عندك سمك جالك مش متنضف تعرفي تنضيفه الشوي غير اي تنظيفه تانية. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنمسك كده سكينه كده يا مشرشره او المقص بتاعك، ونبتدي ان احنا نفتح كده اهو السمكيه، تمام، ونشيل البطن بتاعتها، تمام، ونغسلها تحت الحنفيه. ولا بنشيل الكشور دي، ولا بنقص الحاجات دي، ولا بنعمل اي حاجه، بنفضي البطن دي ونغسلها. وبعد ما نغسله هنرجع لكم تاني، استنونا بقى. بعد ما السمك خلصناه واتغسل وبقى زي القشطه كده زي ما انتم شايفين، تمام اهو، تعالوا بقى نشوف محضرين الخلطه بتاعتنا عباره عن ايه. بصوا بقى خلطه السمك بقى عشان تبقى محشيه كده بيه طعمها حلو قوي. معايا جزر مبشور اهو، وطبعا الكميه على قد السمك اللي انت عاملاه. انا عامله 3 كيلو سمك، تمام، فدول جزرتين كبار اهم، دول كده اهو جزرتين كبار. معايا كمان قرنين فلفل، واحد حامي وواحد رومي، تمام، عشان انا مش هحط شطه، انا هستكفى بالفلفل الحرقان بتاع الفلفل الاخضر، وكمان كله فيتامينات. معايا بصلايه متقطعه شرايح صغيره كده اهو، تمام، بالشكل ده، بصلايه بقى حمرا بيضة عادي مفيش مشكله. انا معايا شويه كرفس، الكرفس ده انا كنت مجففاه في الفريزر، خدت حبه. لو مفيش كرفس مفيش مشكله، تقدري تستبدليه بالشبت، بيدي برده نفس الطعم حلو في الاسماك، تمام، بس لو لقيتي طبعا كرفس بيبقى احلى واحلى، بيبقى طعم مميز. معايا كمان 2 طماطمايه متقطعين كده صغير، ويكونوا ناشفين اهو عشان يستحملوا معايا الحراره. معايا راس توم اهي، دي برده جايباها من الفريزر مهروسه، تمام، اهي ومدقوقه يعني يعتبر. معايا كمان 3 ليمونات كبار معصورين، عصير الليمون اهم. معايا بقى ملح، معلقه كبيره مليانه من الملح. معايا معلقه كبيره مليانه من الكزبره. معايا ليمونه متقطعه كده شرايح، وبحب احطها علشان بتديني طعم مميز، وبتنزل الزيت بتاعها، ويبقى طعمها حلو قوي في الشوي. معايا ربع كوبايه من الخل. معانا كمان معلقه كبيره مليانه من الكمون. دي كده الخلطه بتاعتنا اهي، دي الخلطه دي هنحشي بيها السمك بتاع الشوي، تمام. هقلبها بقى كويس قوي قوي، ونبتدي نحشي مع بعض، هنشوف هنحشي ازاي. لما قلبت الخلطه بتاعتنا كده اهو، تمام، هجيب بقى السمك بتاعي ونبتدي ان احنا نحشيه بالخلطه الحلوه دي. وعلى فكره دي بتتاكل وبيبقى طعمها حلو جدا جدا، تمام، بالشكل ده كده اهو، فيها التوابل وفيها كل حاجه. هعمل بقى كميه السمك بتاعي، ونشوف بقى هنشويه مع بعض ازاي من غير دخان. اتمنى اللي محطش لايك يحط لايك للفيديو كتير كتير كتير. بصوا بقى بعد لما حشيت الكميه كلها اهي تحت السمك خلاص، بصوا بقى اللي اتبقى كده، لو اتبقى كده شويه صغيرين خليهم زي ما هم كده اهو. لو عندك معلقه هريسه، عامله هريسه في البيت، هنحط معلقه كبيره كده مليانه من الهريسه، تمام، معلقه كده هريسه محترمه، تمام، كبيره كده مليانه او معلقتين. واحط شويه خل كده اهو بتاع ربع كوبايه من الخل. هعصر ليمونه بالشكل ده، تمام اهو، هنعصر ليمونه. واحط ايه كمان؟ عايزه احط معاك شويه ملح، ادي الملح اهو. هحط كمان معلقه صغيره من الكمون، واحط معلقه صغيره من الكزبره، وهحط كوبايه كبيره مليانه من الميه اهي، كوبايه ميه كبيره كده او كوبايتين ميه بقى على حسب الكميه اللي انت هتعمليها بتاعت السمك. ونقلب كل ده كده اهو. دي بقى اللي هنسقي بيها السمك المشوي، تمام، دي بقى الدقه بتاعت السمك المشوي، هي دي، عشان دي مهمه جدا، هنشوف هنعمل بيها ايه مع بعض. نركنها بقى كده اهو مع بعض على جنب، وتعالوا بقى نشوف هنشوي مع بعض السمك ازاي اهي. نجيب بقى الرده كده اهو، الردة دي يا جماعة اللي اسمها في البلاد العربية اسمها نخالة، تمام، نخالة الدقيق اهي. هبتدي ان انا اعمل كده اهو، زي ما بنعمل كده بانيه ولا بنعمل اي حاجة للناس اللي اول مرة تشوي معانا سمك بالشكل ده،
ولازم بقى رده، مهمه قوي رده. وبرده تقدري تعملي الخلطه دي على سمك الماكريل وتشويه بنفس الطريقه دي على السمك البوري، وتعملي له برده الخلطه دي من جوه وتشويه نفس الشويه دي. تعالوا بقى كده نولع البوتاجاز ونشوف هنشوي مع بعض ازاي. بصوا بقى، عندك اي صاجه اي حاجه تمام بتحطيها كده، اي صينيه تعمليها قديمه للشوي تمام. بنجيب بقى الصينيه كده وندهنها دهنه زيت بسيطه، علشان دهنه الزيت دي عشان ما تعملش معاكي ايه دخنه كتير تمام. دهنه كده بسيطه كمان عشان لما تيجي تقلبي تتقلب معاكي بسرعه تمام. بس انا معاكم ده من الزيت عشان بتاع كان فيها ميه بس تمام. نتاكد بقى ان هي سخنت معايا قوي، اروح جايبه بقى السمك بتاعي اهو واروح نازله كده بقى فيه تمام اهو. انزل بقى كده اهو السمك بتاعي على قد ما ايه، على قد ما تشيل معايا تمام. هسيبها بقى كده اهو ما نقلبش فيها كتير، وبعد كده اما اجي اقلبها هوريكم هنعمل ايه. استنوني وانا بشوي السمك دلوقتي. هنشوي معانا بتنجان عشان هنعمل طحينه بالبتنجان تمام، مش بابا غنوج، طحينه بالبتنجان، حاجه كده مغذيه وحاجه جميله جدا هتدعولي عليها تمام. بصي لازم نعمل فتحات كده اهو في البتنجان عشان ما ينزلش العصاره بتاعت الميه بتاعته كلها، ما نحطوش كده على طول هتلاقيه نفخ وفرقع معاكي وبقى مش حلو. هنحطه بقى على النار دلوقتي هوريكم ازاي نشويه على البوتاجاز على طول من غير صاجه ولا اي حاجه. انا مولعه البوتاجاز اهو تمام، اهو حطيته دي الحماله، حماله بوتاجاز عاديه لما بنيجي نعمل القهوه بنحط عليها تمام. اهو حطيته كده اهو، كل ما يجي بقى يستوي كده بروح ماسكاه ومقلباه كده، قلبيه بشوكه عشان ما تتلسعيش. وادي السمك بتاعي اهو، الدخان اللي طالع بسيط جدا، مش الدنيا مكتومه ولا نفسي مكتوم ولا اي حاجه، دخان بسيط تمام. بس لما اجي اقلبه هوريه لكم. وكده البتنجان اهو، تعالوا بقى نعمل مع بعض شويه الرز. تعالوا بقى كده اهو تمام، اهو بصوا انا قلبت البتنجان اهو على الوش التاني تمام. شايفين بقى بيستوي معايا من جوه ازاي؟ شايفين عشان في فتحات. طيب تعالوا بقى كده نقلب مع بعض كده السمك ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اهو ادي السمكه اهي تمام، هقلب بقى الثلاث سمكات واوريكم بقى كده. بعد ما قلبت كده معاكم الثلاث سمكات تمام، هجيب بقى الدقه اللي احنا قلنا عليها دي. بصوا وابتدي ان انا اسقي الوش اللي احنا قلبناه، وبعد كده هنسقي الوش التاني بس لما يخلص تمام. اهو ده بقى بيطري معايا السمكايه وبيديها طعم حلو قوي. دي بقى الدقه اللي هي بتبقى بتاعت المحلات بره بالشكل ده كده تمام. هسيبها بقى لحد لما يتشرب وكمان يستوي بقى الناحيه اللي من تحت ده كده، خلاص قرب يطلع. ده بقى بطلعه ازاي؟ ده هاخده كده اهو واحطه في بوله فيها ميه ساقعه علشان ينزل القشر بكل سهوله، ولما اجي اعمله معاكم هوريكم شكله بيبقى عامل ازاي. بقى هنعمل مع بعض الرز اللي هو رز الصياديه تمام. معانا بصلايه كده كبيره مقطعينها كده حتت صغيره زي ما انتم شايفين. معايا كده اهو حبه زيت، مقطعه بقى طماطم مكعبات كده اهو من غير قشر، طماطم من غير قشر تمام. لو حابه تحطي فلفل حطي معاهم فلفل. هنحمر بقى البصلايه كويس قوي وبعد كده نرجع مع بعض تاني، استنوني. دي البصله بتاعتنا اهي، بصوا خدت لون اهي، بصوا خدت لون معانا ازاي اهو بالشكل ده تمام. هي كده مش محروقه، هي واخده لون اهو ذهبي غامق شويه تمام. اهو هنزل بقى بالطماطمتين الكبار اللي من غير زي ما اتفقنا كده من غير ايه قشر، زي ما قلت لو عايزه تحطي فلفل ماشي، فلفل حامي، فلفل رومي تمام قوي مفيش مشكله. انا ولادي بقى بيطلعوا الفلفل مش بيحبوه، كده كده الطماطم هتتهرس لما تيجي تغلي. ممكن كمان تبشري بصلايه ناعم قوي وتحطيها بتدي طعم وتست حلو قوي برده للرز بتاعنا تمام. يعني انا بديكي كمان افكار، انما ده الاساسي، هو ده الاساسي بتاع الرز الصياديه. بحط بقى معايا رشه كده صغيره او ربع معلقه من الكزبره الناشفه تمام. بحط كمان شويه كمون على الرز اهو تمام كده اهو. ممكن كمان تحطي فص ثوم لو انت عايزه تحطي فص ثوم كده ناعم ماشي. انا مش هحط فص ثوم، انا هحط شويه ثوم بودره تمام، ثوم بودره اهو بالشكل ده كده اهو، شويه كده من الثوم البودره. وبنحط بقى كمان معانا ايه الملح بقى، وقع
مش مشكله. تمام عادي عادي، كل الحوادث دي بتحصل في المطبخ عادي يعني، مفيش مشكله. هنحط بقى الملح بتاع الرز بتاعنا بالشكل ده كده اهو. تمام، ونقلب كده اهو. مش هنزل بقى بالرز، لا هنزل بالميه، احط الميه بتاعتي، وانا عارفه انا هحط ميه قد ايه على الرز. طيب احنا لو هنعمل 4 كوبايات من الرز، لو هنعمل 4 كوبايات من الرز بنحط 3 كوبايات من الميه، ما نحطش 4 ليه؟ لان الطماطم هتنزل ميتها والبصل كمان بينزل ميته، ففي ميه اصلا والرز مغسول فشارب ميه برضه. تمام، يبقى كده انا هعمل مثلا 4 كوبايات، هنحط عليهم 3 كوبايات ميه، هنسيبها بقى تغلي كويس، وبعد ما تغلي هننزل بالرز. حطيت الرز كده زي ما انتم شايفين، اول ما يتشرب كده كويس هنهدي بقى النار ونقدمه بقى مع بعض، ولما اجي اقدمه هوريكم شكله. تعالوا بقى اوريكم ازاي بنعمل البتنجان بالطحينه، تعالوا اوريكم شكله عامل ازاي. اوريكم ازاي تعملوا البتنجان بالطحينه. تمام اهو، ده بقى اكله كلها حديد. ده البتنجان بعد ما شويناه وقشرناه زي ما قلت لك بتطلع القشره بكل سهوله في الميه. تمام، بهرشه بقى كده زي ما انتم شايفين بالشوكه، اهرسه بالهراسه، عايز تضربيه في الخلاط ماشي مفيش مشكله. تمام، ده القشر بتاع البتنجان على فكره. بصي بقى هعصر ليمونه. ليه بنعصر ليمون؟ انا عايزه اقول لك ما تحطيش خل، اعصري ليمون. ليه الليمون؟ الليمون مع الحديد بيخلي الفيتامين بتاع الحديد يمتصه الجسم. تمام اهو، فيتامين سي على الحديد بيخلي الحديد نفسه يمتصه الجسم، يبقى انت تستفادي بالاكل اللي انت بتاكليه. ده الكلام ده على فكره من الدكتور نفسه، هو اللي قايل لي الكلام ده. هنحط بقى كمون، طبعا الكمون حلو جدا للقولون، وكمان الكمون حلو مع البتنجان. هنزل بقى بالطحينه، والطحينه بقى زي ما انت عايزه. تمام، الكميه اللي انت عايزاها، عايزه قليل عايزه كتير زي ما انت عايزه. تمام، هنحط كمان شويه ملح، ومش هنزود الملح علشان خاطر الليمون فيه املاح اصلا فهيتلاقيه محدق معاكي. لو حابه بقى تحطي شطه ماشي، مش حابه تحطي شطه مفيش مشكله خالص. بس كده اهو، عايزه تقطعي معاها بقدونس. تمام، وندعك كده بالشوكه اهو، وطبق بقى مش قادره اقول لكم مغذي ازاي، مغذي جدا، ولا في زيت ولا في اي حاجه، كله مشوي في مشوي للناس بقى اللي بتحب البتنجان وما بتحبوش مقلي. وطبعا المقلي كمان بيفقد الحديد بتاعه عشان بينزل الحديد بتاعه فين؟ في الزيت. تمام، دي احلى طريقه تاكلي بيها بتنجان بالشوكه كده. تمام، حلوه قوي قوي. بس كده اهو، هنقدمه برده مع بعض ونشوف شكله. تقول لكم حاجه، قول لهم يا بطوطه، قولي عايزه تقولي ايه؟ كلوا معانا سمك. قولي لهم اتفضلوا. اتفضلوا. قولي لهم اتفضلوا ايه؟ ايه؟ ايه قولي، مش انت قلتي لي عايزه اقول لهم اتفضلوا كلوا معانا سمك؟ اتفضلوا. كلوا معانا سمك. وقولوا لهم حطوا البطه ايه؟ لايك وفعلوا الجرس. يا سلام يا سلام يا سلام، وريني اللايك عامل ازاي؟ احلى لايك ده ولا ايه؟ قول لهم باي باي بقى. كده بقى الاكل بتاعنا خلص اهو النهارده. ادي سلطه البتنجان بالطحينه، تعجبكم جدا جدا، رشيت عليها حبه شطه وده اختياري. تمام، بالنسبه بقى للرز، الناس اللي بتسال ازاي بتقلبي الرز، بجيب طبق كده اهو، بحط فيه الاول الرز كده اهو، بغرف الرز وبعد كده بروح قلباه كده اهو، وبعد كده بنقدمه كده اهو مع بعض اهو، بيطلع معايا في البوله زي بتاع المطاعم بالشكل ده اهو. بصوا، طبعا عايزه تنجرشيه بقى، ممكن تنجرشيه باي حاجه مفيش مشكله خالص. تمام، يعني بصي الديكوريشن ده بتاعك انت. تمام اهو، ممكن نحط كده حته ليمونه كده صغيره، اي حاجه. بالنسبه بقى للسمك المشوي اهو، طلع عندك من غير دخان ومن غير اي حاجه، مشوي طري مش ناشف. الناس اللي بتقول سمكيه مشويه عايزه اكلها زي بتاعت بره طريه، لما باجي اعملها في البيت بلاقيها ناشفه وما فيهاش طعم واللحم ناشف. طري لما تعملي له الدقه اللي احنا قلنا عليها دي. اتمنى بقى الفيديو بتاعي النهارده يكون عجبكم ويكون كمان نال رضاكم. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش باحلى لايك لاحلى جيجي، وان شاء الله باذن الله اشوفكم في فيديو جديد من مطبخ جيجي على قد ايدي. وباي باي حبايب قلب جيجي، مع السلامه.